السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اول حاجة كده نصلي على الرسول ونقول عليه افضل الصلاة والسلام، وما ننساش نحط اللايك. دي كده طريقة الكفتة ام رز، ان شاء الله تعجبكم وبطريقة سهلة وهنعملها مع بعض. جبت معايا كده كوبايتين رز، وحطيت عليهم آه، ملح وفلفل والسبع بهارات وكمون وكزبرة ناشفة ورشة جوز الطيب ومكعب دجاج، وحطيت حزمة شبت وكزبرة وبقدونس واربع فصوص ثوم وقرن فلفل اخضر. خدت الكلام ده كده كله مع بعض ورحت عند الجزار فرمهالي مع نص كيلو لحمة. ده كده مقدار نص كيلو لحمة، وفرمتها عند الجزار. جبتها هنا كده بالشكل اللي انتوا كنتوا شايفينه في الاول ده، صبعتها ورحت جايبه هنا حله فيها شويه زيت وبصلايه، وحطيت معلقه ثوم مفروم، وشوحت كده الكلام ده كده كله مع بعضه لحد ما دبل، ونزلت بالصلصه بتاعتي. بعد كده حطيت عليها التوابل بقى، ملح وفلفل ومكعب دجاج، وسبت الكلام ده كده كله يغلي ويتسبك كده مع بعضه على نار هاديه. دي كفته ام رز، اكله مصريه كده كلنا بنحبها، كبير وصغير بيحبها. وجبت هنا كده حله فيها شويه زيت وحمرت الكفته. ده مقدار كده يا جماعه نص كيلو، عمل معايا كميه كويسه جدا. عفوا. وحمرت كده الكفته بالشكل ده. طبعا الاطفال كلها بتحبها واحنا كلنا بنحبها، اكله حلوه. تقدري تعمليها وتخزنيها برضو. العيد الكبير داخل علينا، كل سنه وانتم طيبين. وحمرتها بالشكل ده كده اهي، بترمي معاكي كميه كبيره. وتقدري برضك ان انتي ما تستخدميش الكميه كلها، بتحمريها عادي وبتحطيها في اكياس وفي الفريزر. وقت ما تطلعيها بتحبي تطلعيها وتعملي لها الصلصه بتاعتها، وبتبقى زي الفل، ما فيهاش اي حاجه خالص. هنا كده حمرت، بتك عليها في التحمير شويه، سن بسيطه بس. وهي ما فكتش معايا ولا اي حاجه خالص، عشان المقادير بتاعتي مظبوطه. وهي بالشكل ده كده. حطيت بقيت الكميه انا هحمرها كلها. و اهي هنا كانت الصلصه اتسبكت، رحت حط عليها شويه ميه وهسيبها برضو تغلي. وهي عملت معايا الكميه دي. وعملت بقى جنبها شويه رز بشعريه، كفته برز يعني جنبها رز بشعريه، تبقى حلوه كده وجميله وبتنفع برضو يعني كبير وصغير بيحبها يعني، من الاكلات المصريه الحلوه. غسلت هنا الرز بتاعي ونزلت على الشعريه. وهنا كانت الصلصه بتغلي معايا هي. هسقط الكفته دلوقتي على الصلصه بس عند الاكل شويه، يعني قبل الاكل كده بحوالي 10 دقايق. وما تسيبيهاش على النار عشان برضك ما تنعمش معاكي، يعني اللي هو بس تبقي واقفه جنبها كده دوبك تاخد غلوتين 3 كده، وعندي ما تاخدي واحده كده وتلاقيها استوت خلاص تدفع عليها. ما تسيبهاش على النار كتير عشان ما تتهريش معاكي. بس وعملت كده حبه الرز بشعريه خالص عادي براحتك. وهنا كده عملت شويه سلطه، ودي بقيت الكميه انا كيستها اهي. انا عملت شويه بصلصه، ودي بقيت الكميه حطيتها في كيس وهشيلها في الفريزر. وعملت هنا كده جنبها شويه سلطه. وده كده كان الغدا بتاعنا، اللهم لك الحمد والشكر. وهنعمل مع بعض برضو شويه رز بلبن
حاجة حلوة كده برضو تنفع في الصيف والجو الحر اللي احنا فيه ده. هقطع كده الخضار بتاعي. قطعت هنا كده طماطم وخيار، جبت كده طبق صغير حطيت فيه بصلايه، وهحط عليها على البصله دي هحط عليها ليمون، شويه كمون وملح، وحابه تحطي خل براحتك. وهحط عليها شويه ميه صغيرين، وعند التقديم هروح حاطه البصلايه دي بالتتبيله بتاعتها. بالشكل ده كده عملت كده يعني شويه سلطه اهوت، رز بكفته، يعني سلطه. وده كده الشكل بتاعها، لا فكت معايا في الصلصة ولا فكت معايا وانا بقليها ولا اي حاجة، عشان المقادير بتاعتها مظبوطة. النص كيلو بياخد نص كيلو. نيجي هنا للرز بلبن، حطيت هنا كوباية الا ربع او كوباية صغيرة، انا هعمل كده مقدار كيلو وربع لبن. وحطيت شوية مية سبتهم يغلوا، وبعد كده رحت نازلة بكوباية الرز، ورحت حاطة عليها شوية لبن صغيرين، وسبتها تغلي كده. سبت الرز كده يغلي مع نفسه لحد ما الرز استوى، وبعد كده نزلت عليه ببقية اللبن. وكنت برضو شايلة من الكيلو ربع لبن او الكيلو اللبن براحتك اللي انت عايزاه، كنت شايلة كده كوباية صغيرة على جنب، هحط عليها معلقتين لبن بودرة ومعلقتين كريم شانتيه ومعلقتين نشا، وهقلب الكلام ده كده كله مع بعضه. وايدي برضك في الرز بلبن على الناحية التانية، وهحط السكر بقى حسب الرغبة. وقلبت الكلام ده كده كله مع بعضه، وهنزل بالفانيليا في الاخر كده. كريم شانتيه لما بتحطيه الخطوة دي لما بتعمليها في رز بلبن بيبقى زي الجاهز بالظبط، واحلى كمان والله، واوفر في البيت بكتير. حطيت الفانيليا وسبت الكلام ده كده كله عندي، ما لقيته غلي شوية رحت بقى شايلاه وغرفاه في الاطباق كده بالشكل ده. حابة بقى تحطي عليها جوز الهند، زبيب، براحتك، بس انا عندنا مش بيحبوا عليها بصراحة اي حاجة، بيحبوا ياكلوا كده فحلو. طبعا الصيف داخل والحاجات دي مستحب يعني في الصيف. ده كده شكل الرز اللبن بتاعي، اتمنى ان انتوا تجربوه، واشوفكم في روتين جديد، واقول لكم مع السلامة. ما تنسوش اللايك بتاعي، واقول لكم مع السلامة في حفظ الله.